الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تكسر اخطاها. كم نار شيخ على المشرف وهاجه تنوبت المصايب لين طفاها. الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تكسر اخطاها. كم نار شيخ على المشرف وهاجه تنوبت المصايب لين طفاها. وكم من كريم يده بالجود ثجاجه في نايبات الدهر تفرق عطاياها. لكن تغشاه بحر الفقر بأمواجه وخاب الظنون بعز الناس وادناها. وكم من شجاع حياته صبر وامواجه ينطح كبار المصايب ويتحداها. من جور ما كبد ومن كثر ما واجه انهار حيله ونفسه لحقت اقصاها. وكم شايب عبرته بالصدر دلاجه على عيال تحسب يوم رباها. نسيته يوم اصبحت ما هي بتحتاجه من عقب ما كان بزبنها وماواها. وكم من مريض خذلها الطب وعلاجه في علة قايده ما حصل دواها. من عقب ما كانت الأقدام سجاجه تطوي الأراضي من أقصاها إلى أدناها. أضحى طريح المرض